السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني الكرام، معكم حسين كمال من قناة افهم مني. النهارده هنتكلم عن الزكام والسعال، ما هما وما أعراضهم وما علاجهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. الزكام والسعال يعني داخلين على فصل الشتاء ومنتشرين جدا، ومفيش واحد مننا ما بيجيلوش دور برد، ما بيجيلوش دور انفلونزا، ما بيجيلوش دور رشح، ما بيجيلوش دور زكام وسعال وعطس وما أدراك. فصل الشتاء بقى وكلنا لازم يجيلنا الحاجات دي. هنتكلم عن الزكام. الزكام هو مرض فيروسي يصيب بداية الأنف مسببا سيلان. السيلان بيتحول لمخاط، والمخاط بيكون أصفر اللون. الأعراض بتاع الزكام بتكون عبارة عن كثرة العطاس والتهاب الحلق والسعال. علاج الزكام بيكون بطرق طبيعية. إيه هي الطرق الطبيعية؟ ملعقة عسل أبيض، يعني تناول العسل الأبيض مع الشمع بتاع العسل الأبيض، ملعقة عسل مع ملعقة خل تفاح، هندوبهم مع بعضهم ونمزجهم مع بعضهم جيدا، ثم نضيفهم على كوب ماء فاتر، يعني مية الحنفية العادية، مية عادية جدا، ولا هي اللي سخنة ولا هي اللي جاية من التلاجة، مية عادية جدا. المريض يتناول هذا المخلوط 3 مرات في اليوم، ويكثر من شرب السوائل الساخنة والشربات الدافئة، يعني يشرب سوائل بكثرة تكون دافية زي مثلا مشروب الليمون مع الزنجبيل والحاجات دي، ويشرب شربات، يعني شوربة دجاج عليها بصل بقى وعليها زنجبيل وعليها فلفل أسمر، يعني المشروبات اللي هتفيد معاه. يأكل بصل وثوم، مفيدين جدا لمريض الزكام أو مريض الإنفلونزا. بص، هو من الآخر كده معانا البصل والثوم في كل حلقه، شكلهم لابدين هنا كده، واحده البصل هنا والثوم هنا. مثل بيقول لك كل بصل وانسى اللي حصل. يا ريت نداوم على اكل البصل والثوم في كل حاجه. ندخل على السعال. هنتكلم عن السعال. اتكلمنا عن الزكام، نتكلم عن السعال. السعال غالبا يعني ما يترافق مع الزكام، يعني ما دام في زكام وفي رشح وانسداد بالأنف أكيد هيكون في سعال. فعلاج السعال مضافا لعلاج الزكام عسل أبيض برضو مع عصير الفجل. هنضيف ملعقة عسل على كوب من عصير الفجل وتشربه مرة باليوم. زيت السمسم مفيد جدا لعلاج السعال. علاج السعال بزيت السمسم عن طريق دهن منطقة الصدر بزيت السمسم، وبرضو ده مفيد للأطفال. الناس اللي تقول لك أنا مش عارف الوصفة دي تفيد مع الكبير ولا الصغير، مفيدة للكبير وللصغير. داوم على شرب الزنجبيل أو شاي الزنجبيل عليه ليمون. أنت دخلت عليك الشتاء لازم تقوي مناعتك. هتقوي مناعتك بالبصل والثوم والزنجبيل والليمون والبرتقال، الحاجات اللي فيها فيتامين سي، الحمضيات. طيب الخلاصة، هعمل حمام بخار من البابونج والزنجبيل. يعني هنجيب شوية بابونج نحطهم في غلاية أو نغلي مية ونحط عليهم البابونج ورشة من الزنجبيل، وبعدين نقوم جايبين الفوطة ونروح حاطينها كده ونميل كده على الحاجة اللي أنا حاطط فيها البابونج واستنشق البخار اللي طالع. بتحس بارتياح فظيع جدا، بيسلك لك الانف. ودي برضو جلسة البخار دي مفيدة لحساسية الانف وللجيوب الانف. اخواني الكرام، انتهت الحلقة. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.